يا مساء الفل عليكم يا حلوين، وحشوني من الفيديو اللي فات. يا رب تكونوا بخير. انا معاكم ستار ودي قناتي. ما تنسوش بقى اللايك والشير والسبسكرايب، وهنبدا الفيديو مع بعض من سوق دبي القديم، وهنروح سوق الذهب وهنشوف حاجات كتيره مع بعض. حبايب قلبي وصلنا لسوق الذهب. دي مدينه الذهب هنا موجوده هنا. انا حبيت ان انا اخدكم لقطه كده وانا داخله، لان جوه الدنيا زحمه. انا جايه يوم اجازه اصلا جيت. وطبعا يا حبايب قلبي دخلنا هنا سوق الذهب، واول محل تقابلوه مع اكبر خاتم دخل موسوعه جينيس، فانا حبيت افرجه لكم. وطبعا الوزنه مش عارفه الوزن فين، مش مكتوب، هحاول ان انا اشوفه لكم دلوقتي. وطبعا ده كله ذهب، الحاجات دي كلها مصنوعه من ذهب، كل الدريسات والحاجات دي ذهب. فاحنا هنكمل مع بعضنا الجوله وهنشوف بقيه السوق. ده كام جرام يا حبيبي؟ كام جرام؟ 750 جرام. ده عامل كام؟ تقريبا 160,000. 750. وطبعا يا حبايب قلبي دخلنا محل الذهب بعد لفه طويله. ما تركزوش في وشي طبعا عشان الحر والعرق بره الشوب مبهدلنا. طبعا احنا دخلنا محل واول حاجه قسناها ده 750 جرام. عامل كام يا طيب قلت؟ 160,000 درهم. فيعني طبعا حاجات تحفه. ويعني تقريبا بالمصري كده عامل 2 مليون جنيه تقريبا، يعني على حسب ما انا دماغي مودياني، انتوا احسبوها كده. فطبعا الاشكال جميله والحاجات تحفه زي ما انتوا شايفين، والاشكال هنا جميله وزي ما انتوا شايفين معانا كده حاجات تحفه. والناس هنا محترمه، الناس محترمه طبعا. ولو طلبتوا منهم اي حاجه موجوده، واي حاجه ممكن عايزين تعملوها برضو موجوده. صحي طيب؟ اي حاجه موجوده، واي شكل انتوا عايزينه واي ديزاين انتوا عايزينه يتعمل زي ما انتوا شايفين كده. المحل وجماله تحفه تحفه، حاجات جميله. حبايب قلبي ولسه مكملين الجوله في سوق الذهب. بصوا الاوزان وبصوا الاحجام، الاحجام والاوزان فظيعه. اول مره اشوف كده، يعني انا اول مره اشوف الاحجام دي والاشكال دي. حاجات تحفه والحاجات جميله. ده حوالي 150 سم طول بس، وفي الكسر. الحاجات دي يا حبايبي بجد ليها ناسها طبعا اللي بتحبها، مش كل هيحب الحاجات الضخمه دي كده. طبعا احنا هنا مكملين في السوق، حاجات كده زي كده جميله تحفه كده. حاجات زي كده. وطبعا موجود الذهب الابيض وموجود الالماظ وموجود كل حاجه، كل حاجه موجوده هنا. وزي ما قلت لكم زي ما في الاوزان الثقيله في الاوزان الخفيفه. الحاجات الجميله دي الاوزان خفيفه في متناول الجميع، يعني اي حد يقدر يجيبها بسهوله، مش زي الاوزان الثانيه. الاوزان الثانيه فظيعه صراحه، اوزان تقيله قوي. السوق كده انا ماشيه في اتجاه واحد لان الجو نار وكده. دي الحاجات الرقيقه بقى، انا بحاول اوريكم على قد ما اقدر. وفي كده دي الحاجات الخفيفه بقى اللي في متناول الجميع. حاجات جميله، انا بحب الحاجات دي صراحه، الحاجات الجميله الخفيفه دي. وطبعا يا حبايب قلبي زي ما انتم هنبتدي بقى نتفرج تاني على حاجات تانية، وده محل تاني. وطبعا انا مش هكلمكم على الاوزان، الاوزان دي تقيله قوي. وطبعا الاسعار هنا هتبقى فوق الوصف،
عايزه كده الناس اللي تقل جيبها وتيجي تاخد هدايا، او حد مزعل مراته يجي يصالحها، انا عايزاكم تظبطوا مراتاتكم يا جماعه. مش تقولوا ان انا متحيزه للستات، بس على قد ما تقدروا. الست ده كنز لا يفنى. بس تعالى كده يا ماما. وطبعا يا حبايب قلبي زي ما انتم شايفين الحاجات الجميله دي، بحاول اقرب لكم عليها شوفوها، حاجات تحفه كده. طبعا هنا بالاوزان او بالطقم اهو يا حبايبي زي ما انتم شايفين كده الذهب وجماله. بس هنا مش هكلمكم على الرقه، هنا هكلمكم على الفخامه. هنا عن الفخامه نتحدث. مفيش رقه هنا في المحل ده، مفيش رقه. طبعا يا حبايب قلبي زي ما في اوزان تقيله، في حاجات خفيفه، وفي حاجات في متناول الجميع، وفي حاجات يعني اي حد يقدر يشتريها، مش الاوزان المهوله اللي احنا شفناها في اول الفيديو دي. فيعني على قد ما اقدر، على قد ما اقدر بحاول افرجكم زي ما انتم شايفين معايا كده. اوزان تقيله يعني مش محتاجه ان انا اتكلم. وطبعا هنا اكبر سوق في الامارات للذهب. بصوا يا حبايبي، في هنا فساتين، وهنا في شميزات، وهنا في البرقع، وفي تاج، وفي اللي هي اللي بحطها على وشهم دي، انا مش عارفه اسمها ايه يعني، انا اسفه. حاجات زي كده. احاول ارجع لكم التصوير. حاجات زي ما انتم شايفين الاوزان دي مهوله.